صباح الخير خو. شراقه توداي، ريحوا معانا نعمروا الكاجات نشوفوا واش كاين. عمر عمر. Oui، دوك عمرنا الكاجات نشوفوا واش كاين. كاين les jeunes، كاين les jeunes. السلام عليكم، صباح الخير عليكم. الزول، good morning. اصبحنا واصبح الملك لله. صلوا على الحبيب المصطفى. السلام عليكم، نبداو على بركة الله. les calopsittes هذه couple يا اخي، خادمين عندك؟ ماشي خادمين. هادو فروخه تاوعي زيتين. الله يبارك. 900000 هاد الكوبله. هذه 900 وهذه 1300. هادو فروخه تاوعك 1300 في زوج. الله يبارك، perlé ما شاء الله. عندك واش عندك ثاني؟ عندي هادو les porteurs satinés. les porteurs satinés، الله يبارك. شحال راهو ال porteur اليوم؟ 250. 250 الف porteur، الله يبارك. هادوك satinés من هيك satinés ما شاء الله. 350 الحبة. 3.5 الحبة. هادو شحال عندهم فروخه؟ هذاك لا لا، هذا 2019 3.5. عندي واحد 2020 3.5. 3.5، الله يبارك. عندك ال Fischer، لا لا، rosé collé. rosé collé، voilà rosé collé. هادو فروخه هادو ما pâles هادو. pâles زادي. شحال يديروا هادو ما؟ يديروا 200,000 الحبة. 200,000 الحبة، الله يبارك. هادو ما couple على حسب ما نشوف هنايا. هادو normalement couple. femelle هذا ال mâle. وهذا ال mâle، ال mâle يبان خشين شوية من الخارج هذا. الله يبارك. شحال دير couple هكذايا؟ نقولوا ordinaire 700,000، الله يبارك. numéro téléphone الا كاين. عندك الجبقان هنايا شوية راه معيانين، معليش حنا نوروهم. كبار. اعطينا برك رقم الهاتف. كاش واحد عجبو calopsitte rosé collé satiné راهو 350، porteur 250. شحال ال numéro تاع خويا؟ 07 76. 07 76. 83. 83. 25. 25. 89. 89. بارك الله فيك عمي. نزيدو نروحو نشوفو satiné 120 130 satiné. نروحو 120 130 شراقة toujours. Jaune citron ordinaire قلت لي 250,000، 5 شهور هكذا فاهم. اتصل بالسوق شراقة. Les serins طالعين بال serin، صح جايين من الغابة هكذا مباقيين، دار لهم les bagues او يحوس على ال serin، او يحوس على ال serin. شحال يبيع فيهم هكذا الواحد؟ عندك هنا كناري تاعك هادوما. شحال canari blanc dominant هذا؟ Femelle شحال دارت؟ 230. وال mâle هذاك ال jaune؟ ها؟ طاير رجلو. الله يبارك. شحال ال numéro تاع التليفون تاع خويا؟ الا حبيته، sinon ما حبيتش ماشي مشكل. هكا لا اتصل بالسوق. بارك الله فيك. الله يبارك. هدايا صافي عمرو. السلام عليكم. عامين sauvage ولا طالع jeune مربي jeune؟ الله يبارك. وسموكم فيه؟ هذا كان داير له 1200 على 1200. الله يبارك. عندنا طالع حريشه طالع. الله يبارك. عندنا هذا باك 2021، هذا يا تاع كاجا. الله يبارك 2021. هذا ما سموكمش فيه تاع الباكا doublé rouge. Doublé rouge. عطاو 800. الله يبارك. شو ordinaire ولا؟ Ordinaire. عطينا هذاك نشوفوه. الله يبارك. هذا عنده 4 سنين. هبط شو نشوفوك. Sauvage مربي هذا ما شاء الله. وهذا سموك فيه هذا؟ ما سمونيش. وال chant ديالو كيف؟ Ordinaire ثاني، كاع ordinaire. كاع ordinaire. Numéro téléphone تحب تخلي؟ ما كان له. اتصل بالسوق. كاين ثلاث مقانن شابين، الله يبارك. ها واحد ثاني فيها demi-vieux. عندك demi-vieux، الله يبارك، sauvage هذا يا؟ sauvage تاع mois de mars هذا. تاع مارس، الله يبارك. هذا شحال داير له الحاج؟ 900. داير له 900، الله يبارك. هذا يغازوي شويه. غازوي بزاف. الله يبارك. اتصل بالسوق. شبيبة دائما حاضره معنا في السوق مع les canaris ordinaires. شحال راهو يدير؟ 250، les femelles واجدين. les femelles واجدين 250 الف، ماشي خادمين والو. 250 الف فيها مساعدة. شحال عندك numéro téléphone؟ زعما ما عندوش. اتصل بالسوق. يعطيك الصحة وليد. هاي السلعة. السلام عليكم. هذا شفيت، هذا ديالي هذا. هذا ديالي، وال femelle اللي كوكلاها تاع يوسف. وعندي خوها هو عندي في الدار. ياسين، تاع ياسين، femelle اللي خارجه. يمد ال satiné ويمد ال agate هكذا noir blanc، الله يبارك، موزايك. هذاك c'est un porteur satiné، هذوك ولادو ال vert هذاك اه ولادو. والكحل هذا، الله يبارك. والسومه كيفاش؟ السومه 400,000. ها؟ السومه 400 ال porteur. 400,000. موزايك 350 الف سقاط. صحيت. ال agate 200,000. شحال؟ 200؟ 200,000 ال agate. صحيح. 4 شهور. الله يبارك. وكاين ال agate خارج من ال jaspe. هذا ال agate كاع خارج من ال jaspe. كاين واحد خارج من ال porteur برك. اه، هاوليك من الفوق ال grande taille. الاخر خارج من ال jaspe كاع. وليد ديالي وال jaspe هاوليك هنايا. ال jaspe 350. simple délicieux 350 الف. numéro téléphone باك لونسينا. لا لا، numéro. ما كان لا. ما كاش numéro. اتصل. ما درنا لهمش ان شاء الله. اتصل بالسوق. صح فوق. روح نشوفوا شوية cagettes. السلام عليكم. وعليكم السلام. صباح الخير عليكم. الله يعطيك الخير يا يا مكاش ما نفيلميوهاش. يا عمي، درت لنا شغل عباك، خليتني انا موالف نفيلميك. الله يسترك. مشاكل واقيلا، cage فيها مشكل يا خويا. السلام عليكم. شحال الكناري منا اليوم؟ 400,000. هذا خارج من satin من frisé هذا. 400,000. ال femelles كاع؟ لا لا، عندك les mâles. هذا mâle. mâle واحد. اه صحيح. وال perruche 100,000 الحبة perruche، الله يبارك. وهنا واش عندنا؟ كاين فرق موزايك 150 والاخر 200. 250، الله يبارك. femelle blanc dominant خادمة هذه. هذا mâle، هذا خادم ولا؟ الله يبارك. شحال داير هكذايا؟ 200,000. بارك الله فيك يا اخو. فرخ تاع 4 شهور، الله يبارك. شحال راهو يدير هكذا الفرخ؟ 150. 150,000، الله يبارك. وهنايا هنا adulte panaché 250,000، les femelles و les mâles. خادمين هادو؟ ما كاين اللي خادمين. كاين numéro téléphone؟ numéro اذا حبيت numéro téléphone اذا حبيت. 05 57. 05 57 70. 77. 77. 77 23 54. 23 54. شراقة toujours. بارك الله فيك خو، ما شاء الله. femelles hippochrome rouge، الله يبارك، ما شاء الله. عندك هذيك التحتانية صار ما شاء الله خشينة. شحال دير الحبة هكذا؟ مازال. مازال ما سوموكش. numéro téléphone عندهم؟ ما عندهمش numéro. هو 2021 في زوج. اتصل بالسوق. بارك الله فيك سيدي. شنيله برك، من بعد نديرو vidéo spéciale. ال jeune حاضر بقوة. كناري ordinaire، شحال عنده في عمره هذا؟ عنده عام. شحال طالب فيه؟ عند الشاري. Numéro téléphone كاين؟ هكا لا. اتصل بالسوق شراقة. Les perruches bec crochet ال budgie. شحال راهو couple هكذايا؟ هادي couple هكذاك 200,000 couple. هادو 200,000 التحتانيين، الفوقانيين 180 تاع السيد دوكيتي. هادو ثاني تاع السيد. واش عندك هنا؟ شحال دار هذاك ايزابيل هذاك؟ فريه. الله يبارك، يعطيك الصحة اخو. ما شاء الله. vermousse couple هادية. Couple. ما شاء الله. شحال دير couple vermousse هكذا الحاج؟ 500,000. الله يبارك ما شاء الله. عندك ال agate. هذا فروخة. فروخة هادو تاع ال agate. الله يبارك. شحال يديروا فروخة agate هكذا؟ 280. 280,000. الله يبارك. وين adultes هادوما؟ الله يبارك. Numéro téléphone كاين؟ 07 75 95 32 69. شراقة عمي بين روما. كاين couple vermousse agate فروخة. مرحبا بكم، يعطيك الصحة عمي. السلام عليكم. الله يبارك. هذه satinée blanc dominant ما شاء الله. وهذاك panaché فروخة هادو تاع 2022. هذا واش بان لك؟ قلت هذه خرجت من porteur بانت لي نتيوا. خرجت من porteur لي باباها ني يماها satinée. السلام عليكم. فهمتك. يماها porteur باباها porteur. شحال تحسب فيها هذه؟ يا اخو انا نهدر بربعه على ربي واحد ما فرخ هذه يا اخو. شحال عندها؟ اي شهرين وزياده اخو. خلي numéro téléphone هكا لا. اتصل بالسوق. اتصل بالسوق. السلام عليكم. Vieux 3 سنين، vieux 3 سنين قلت لي. 3 سنين. الله يبارك. عطاو 800,000. والكلمة الصعيبة كاع هي اتصل بالسوق. بارك الله فيك. الله يبارك. السلام عليكم. في ماذا brun نقولوا هذه brun mosaïque jaune ما شاء الله. لا mosaïque rouge. خدمة هذا العام 2019 ما خدمتش هذا العام. شاك داير لها سومة؟ عند شاري. وال ordinaire jaune هذاك شحال؟ 150,000 ما شاء الله. Numéro téléphone عنده خويا؟ لا ما كاش اليوم، ما كاش كاع numéro اليوم. هيا معليش اتصل بالسوق. Voilà شراقة كاين كلش produit، كاين كلش. مرحبا بكم. الله يبارك. هو جا بالديجي. الله يبارك. جاب طابله باش نسترزق بها. طارق الاعمال الخيريه. طارق. الله يبارك. شحال perruche هنا؟ Perruche هذيك فروخه ب 70,000 الواحد. 70,000 الواحد. وهذاك ال couple اللي هيك 150. هاي في العش femelle. Femelle بالبيض. هاي بالبيض. الله يبارك. طلع على البيض تحت الفرق. اصبر شو نجي من تما. اصبر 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 باش ما نهاوشوهم. voilà الله يبارك ما شاء الله. شحال هكذا couple بالبيض؟ 3.5. الله يبارك. واش كاين ثاني؟ كاين Fischer. ال Fischer شحال دار ال Fischer؟ 800,000 couple. Roficolé هذا وحده. عطاو 1200، طالب 14 بهم بال cage. واش عندك ثاني؟ كناري خليه من بعد. عندك rosécollé lutino شحال راه يدير هكذا؟ 1200 ال couple. الله يبارك. هادو padam يخدموا؟ الله يبارك. راهم يخدموا في العش. مازال ما دخلوش مليح. هو دخلوا. ما داروا هذاك. شحال يدير couple بادا هكذا؟ عطوني فيها 580. أو فيها 500. هو طارق اللي يديها على كل حال. الله يبارك. درت الفيديو ما على جاهز. شحال numéro التليفون تاعك؟ 05 0552 12 26 79. شراقة toujours. مرحبا بكم، يعطيك الصحة خو. هذا الجزء الأول شراقة، ريحوا معنا مازال كاين la suite في فيديوهات واحد اخرين ان شاء الله يعجبوكم.